يقول بالعبو عبده وإن قال ما كذب، وبالقافية يعرف خطية وصايبة. من بعد يا عازم تسلم بما وجب، يمشي لهذا الخط من يد كاتبه. ويعزم مع الغربان بالجو لا تهب، وإلا مع الطيار يسرع براكبه. تبلغ سلام الله على كفة العرب، بأرض المريكاني لحاضر وغايبه. يسلم على العزي إلى ورشة السبب، وبالمستكى والعذر بفخر مضاربه. عيال الشعر يا معدن التبر والذهب، ويا معدن الديمان يا كنز كاسبه. قصيدة من كلمات المرحوم علي صالح الكبش، والذي أرسلها إلى المرحوم محمد عباس الظفري في خمسينيات القرن الماضي بعنوان حنيني حنين العيس. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. يلحنها محمد العباسي ويعزفها بالعود الفنان أحمد مروان، وبالإيقاع خالد فارع. طلبناك يا رحمن يا خير من ضل
والعصر فسح ربي ونظف شواجبه، ولله كثير الحمد على كل ما كتب، ذي أمره هو الماضي ولا حد غالبه. وذي الحين أنا باتيك من سائر الحساب، ومن ما مضى والآوات يعمل مواجبه، قد أمسيت أنا سهير وفي عقلي الزلب، ونفسي تريد النوم والعين غالبه، وفي قلبي الكانون والكير والحطب، ورابعهم الحداد يسجر لواهبه، حنيني حنين العيس إذا ميل الحقب، وطال السفر والجور من فوق غاربه. على من أتاها الشايب والضعف والغلب، وبين شعاع الشاب بدقنه وشاربه، وكنت شباب أول بالإفهاني والطرب، إذا احتجت أنا خلي أمسيت لاعبه، وكنت شباب أحلى من التمر والعنب، وأم العيال كانت محبة وراغبة، وإن جيت من المعمار تلاقيك بالأدب، وتلقى تحييني وتكثر مراحبه. وكانت تلاقيني تنسيني التعب، وتقبل مع الأفراح تهرد وحازبه، وكانت تواجهني تحببني الركب، وترفع